السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتنا لي بيشور، خوتنا الصيادة، خوتنا المشكادرية، صباح الخير عليكم، صباح سعيد ومريح، والحمد لله. واحد النسيم عليل والحتاية صد التشرش، قال لك البحري ما يصور القرش. كانوا تيقولوها الناس القدام. الحمد لله. انتم كتشوفوا الطبيعه تبارك الله كي دايره. البحر دابا راه سارح العمريه هادي ديال الظلام، راه اليوم التالي في العمره ديال الكبيره. العمره الكبيره فيها هي اليوم. الدراري اللي يصيدوا مثلا بالبوشون، حيت كاين الزبل. ها انتم كتشوفوها، هاد الزبل في الارض هذا كينوض داك التراب الكحل، وداك التراب الكحل تيدخل الحوت اللي فوش كان ديالو، الخياشيم ديالو، هذا هو اللي ما تيخليه شيء يسرح. انتم هادشي كي داير الزبل في المصيد. دابا هذا الزبل، ها انتم كتشوفوا، هذا هو اللي ما تيخليش الحوت يسرح في الارض. تيقول لك كنمشي نصيدو ما تيحدينا والو. صيدو غير بين الماء والماء، صيدو بين الماء والماء راه مزيانه. انتم كتشوفوا تبارك الله النواريس. انا خير ربي ديال النواريس هي مرتاحه. دابا راه كتسس مسكينه من ديك القميله اللي فيها، كاينه واحد القميله فيها قاصحه كتعذبها مسكينه. عندي كتشوف كي كديرها، كلها كتحك في جنابها وكتدخل لما كتبدا تتسس هذيك القميله. ونتمنى الله الخير. وراه منيزله هادي زوينه تبارك الله. الانسان اللي بيصيد في السطحان والفرامي راه مزيانين، والترغوين في السرحه. اما العمره هي اللي راه ما عندك ما دير فيهم دابا، حيت مع الماء بارد باقي شي شويه. مازال اليوم راه صبح شويه الماء دافي. عافقت مع الصباح غسلت وجهي وداكشي، ولقيت الماء في الروبيني دافي. راه غير الروبيني كيعطيك علامه ديال البحر، راه بحال الا لقيتي الماء في الروبيني مثلج راه حتى البحر راه هكاك. وتمنى الله الخير. انتم كتشوفوا تبارك الله النواريس، انتم الخيرات، الطبيعه اللي نعم علينا بها الله سبحانه وتعالى، نحمدوه ونشكروه عليها. كنحمدوك يا ربي وكنشكروك عليها صباحا ومساء. انه هذا الخير هذا شحال محتاج يشوفوه، شحال محتاج يتمتع فيه وما صابش، كيخسر الملايين. وحنا تبارك الله عطانا كل شيء مجانا. عطا الله الخير تبارك الله. بلادنا فيها الخير، فيها الخمير، فيها كل شيء، فيها الحريه التامه. الحمد لله. كنحمدوه ونشكروه على مغربنا الحبيب. يا ربي يدوم علينا هذه النعمه يا سيدي يا رب. انا بعدا من الناس اللي كيحبوا مغربهم وكنحب هذه الطبيعه وعزيز عليا بزاف. انا ما كنبيش شي حد يتكرس حتى على الطبيعه ولا يخسرها بيديه. الطبيعه تبقى على حالها، تبقى عذراء، تبقى زينه اللي جاي تمتع فيها. وانتم سيدين كتشوفوها هما، انتم كتشوفوا هذا الزبل. ها شتيه هذا شنو السبب ديالو؟ هو العام تحت الشتاء، وتبارك الله كيعطى البر، كيعطى البحر بحال البر عطى الخير والبحر تا هو تيعطي الخير. انتم شوف هذا الشيء طاب، وفي شهر 5 بدا كيتحصد. دابا هذا الشيء غادي يمشي كله غادي يطلع لك وسطى، وغادي يتحلل مع المده ديال الوقت. انتم شوف تبارك الله اش دايرها. هذا الشيء راه كله، هذا الشيء بحال سماد. هذا الشيء كيتخلط مع التراب ومع تغلالت وداك الشيء، وتيعاود كيتحلل وكيرجع لحاجه طبيعيه. سبحانك يا عالم. هذا الشيء راه كان ماشي عاد. كان زمان كنا حنا ديك الساعه صغيورين، وكان ديك الساعه الافلام الكوبوي وداك الشيء كنمشيو حتى حنا كنلعبوا وليمان وداك الشيء، وكيضربوا باخ وكيتلاحوا. كنتلاحوا فوق داك الربيع وكنتبومبو فوق منه بحال تلاحنا فوق البونج، وداك الشيء كيتحلل غير تيمشي بحال ما كان. واتمنى الله الخير. والله الا لقينا شي سويعه على الخير مع الرئيس ميلود السواري. راكم عزاز علينا بزاف، راكم عزاز، راكم في القلب. وراه كنحبوا كل صياد وكنحبوا كل شي الدراري كاع المغاربه كنحبوهم، وبينا لهم الخير والخمير ان شاء الله، وبينا لهم مستقبل جيد. ونتمنى الله الخير للجميع. الله يلاقينا شي سويعه على الخير ان شاء الله.